السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة المطبخ المبسط. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم هلالية الكرواسون بطريقة احترافية وجد سهلة. تابعوا معي المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للعجين نحتاج إلى نصف كيلو من الدقيق الأبيض، 200 غرام من الزبدة، بيضة واحدة، 50 غراما من السكر الخشن، 15 غراما من الملح، ملعقة صغيرة من الخل، 15 غراما من خميرة الخبز، ملعقة كبيرة من الزيت النباتي. نمر الآن لتحضير العجين. نأخذ نصف كيلو من الدقيق الأبيض، ثم نقوم ببشر الزبدة على هذا الشكل، ويمكننا أن نستعين بالدقيق عند عملية البشر. نخلط العجين على هذا الشكل فقط بالأصابع دون دلك العجين، ونمر لتحضير الخليط الذي سنصبه على العجين. ونحضر الآن الخليط الذي سنضيفه إلى العجين. نحتاج فيه إلى بيضة كاملة، نخفقها على هذا الشكل، ثم نضيف 100 مليلتر من الماء البارد جدا، وملعقة صغيرة من الخل، ونخلط هكذا. نضيف الآن إلى خليط الدقيق والزبدة المبشورة الملح والزيت والسكر الخشن وخميرة الخبز، ونضيف خليط البيض والخل والماء على هذا الشكل. نخلط هذه العناصر هكذا بالأصابع دون الحاجة إلى الدلك، حتى نحصل على عجين بهذا الشكل. الآن لتحضير كرات اللوز التي سنحشو بها الهلاليات، والتي نحتاج فيها إلى 100 غرام من اللوز بودرة، 40 غراما من السكر بودرة، بيضة واحدة، 7 غرامات من سكر الفانيلا، 30 غراما من الزبدة. نبدأ بتحضير عجينة اللوز. نحتاج فيها بيضة كاملة، نخفقها على هذا الشكل، نخلط على هذا الشكل، ثم نضيف السكر بودرة وسكر الفانيلا ونضيف الزبدة ونخلط على هذا الشكل. ثم في الأخير نضيف اللوز بودرة ونستمر في الخلط حتى نحصل على هذا العجين الذي سنشكل به كرات اللوز.
نمر الآن لبسط العجين. نرش القليل من الدقيق الأبيض فوق سطح العمل. نرش القليل من الدقيق الأبيض أيضا فوق العجين. نبسط العجين هكذا. نقوم بتسوية الجوانب. ثم نطوي العجين ونزيل الفائض من الدقيق. نسوي الجوانب هكذا. نبسط مرة أخرى. نطوي العجين مرة ثانية. نسوي مرة أخرى الجوانب ونبسط على هذا الشكل. نبسط العجين جيدا. ثم سنقوم بتقطيعه لاحقا على شكل مثلثات. يجب أن نقطع العجين على شكل مثلثات طولها 25 سنتيما وعرضها 8 سنتيم. يجب أن نحصل على مثلثات بهذا الشكل، وهذه هي كرات اللوز التي سنحشو بها الهلاليات. نأخذ كل مثلث على حدة. نبدأ من الأسفل ونحدث فتحة صغيرة ونضع كرة اللوز بهذا الشكل الذي ترونه، ثم نلف حولها العجين ونضغط قليلا بالأصابع، ثم نكمل لف الكرواسون مع عدم الشد أثناء اللف. بعد أن أكملنا جميع القطع نضغط ضغطة خفيفة جدا على هذا الشكل، ثم نتركها تختمر حوالي ساعة كاملة. وإذا أردنا اختصار الوقت نضعها في الفرن في 30 درجة مئوية إلى أن تختمر. بعد أن اختمرت الكرواسون ندهنها بخليط البيض مضاف إليه قطرة خل. ندهنها على هذا الشكل دون الضغط عليها، ثم ندخلها إلى فرن مسخن ومشغل من الأعلى والأسفل على درجة حرارة 180 درجة مئوية إلى أن تتحمر. وبالنسبة للفرن الغازي على درجة حرارة متوسطة.
بعد أن نخرج الكرواسون من الفرن نرشها مباشرة بمحلول القطر. الكرواسون باللوز أصبحت جاهزة. أتمنى أن تعجبكم الوصفة. إذا أعجبتكم اشتركوا في القناة حتى تتوصلوا بالجديد. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله.